السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبنا لكم الغداء السوبر، سبيرولينا. سلام يا سلام على سبيرولينا، هذه ما خصهاش حتى دار، كلشي يستعمل سبيرولينا، كلشي تكون عنده سبيرولينا لريوسكم ولوليداتكم والعائلات ديالكم والاصدقاء. هذا الغداء السوبر صراحة خطير جدا. la spiruline، نهضروا على سبيرولين اليوم، منتوج جديد، منتوج ديال DXN، la spiruline الحرة طبيعية. سبيرولينا من اهم مصادر الغذاء العضوية صراحه، ما كنكذبش عليكم، كتهم الانسان، خصو يستعملها بزاف. هذه كتسمى طحالب سبيرولينا، هي واحد المادة طبيعية مغذيه ال première في العالم، فهو غني بالبروتين، في مضاد للتاكسد، العناصر المعدنية والفيتامينات بزاف، تيتوفر على بزاف ديال الامور، وكيتعتبر الغذاء السوبر. هاد سبيرولين مع اهم من مصادر الغذاء العضوية ومناسبة جدا لجميع الاطفال والشباب والرياضيين والمراهقين وكبار السن والحامل والمرضع، مناسبة للمرضى والاصحاء، يعني لازم اللي مريض صحيح يستعملها. سبيرولين الغذاء ال super food، هذه طحالب خضراء معروفه. نعطيكم عاوتاني شنو الفوائد ديالها بعجاله. عندها، شنقول لكم الفوائد ديالها بزاف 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 بزاف، منها تتنفع كثير جدا في حالة سوء التغذية وضعف الجسم، تتنفع في حالة الآلام الركب والمفاصل كبار السن، يمكن تزيد الوزن والتخسيس الوزن، ايضا مفيدة للمراة المرضعة التي تعاني من جفاف وقلب وقلة الحليب، مفيدة جدا للرياضيين وكما يهتم بناء الاجسام، البروتينات فيها بزاف، المعادن، كتعمل على تقوية مناعة الجسم. اش غنقول لكم، كتنفع في حالات يا ربي السلامه، الله ينجي الجميع، حالات الايدز الله يستر، الامراض المزمنه، امراض المعديه، حيث هاد سبورينا قادرة على التصاق الفيروسات الخلايا واختراقها، وبالتالي كتعمل على منع انتشار العدوى الى الخلايا الجسم، كتؤثر على الخلايا السرطانية في الجسم، حيث كتعمل القضاء على انواع مهمة من السرطان توقيفها. اش غنقول لكم بزاف، تساعد كثير في وقف تقدم فيروس الله يستر الايدز الله يستر، كتخفض سبيرولين مستوى الكوليسترول، تساعد في خفض ضغط الدم المرتفع، تفيد في مرض فقر الدم، تساعد على مكافحة السكري، تحارب الالتهابات الفيروسيه، تنفع في مرض البواسير والامساك، تنفع في الاشخاص الذين عندهم قرحة المعدة، مفيدة لحساسيه العين. سبيرولين يساعد على ازالة المعادن السامة مثل الرصاص والزئبق من الجسم. شنقول لكم، وترى ما نبقى نهضر حتى الصباح في سبيرولينا ما نتقاداش، كتساعد على الهضم لان غني بالانزيمات. وسبيرولينا الناس ديال الفضاء ما كانش كيدوا بطاطا والخضره باش كياكلوا في الفضاء، راه تيدوا la spiruline باش تعرفوا الفوائد الكبيرة ديالها. الخوت ضروري تقداو سبيرولينا تكون عندكم في الدار. المهم اللي بغى شي حاجة كود التخفيض تلقاوه في الشاشة، واللي بغى شي حاجة يتصل بيا في الخاص مرحبا، واللي بغى ينضم ويتسجل معنا ويبني معنا فريق كبير منا يكسب الصحة ويدير الثراء ديالو يدخل معنا في هذا الفريق. اتصلوا بينا وتابوناو تم حركة الاكسبلور، بارطاجيو باش توصل الفائده، والسلام عليكم ورحمة الله.